السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دايرين لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير كيف ما العاده. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي يعمل لي اشتراك ويفعل الجرس باش هكا دائما يوصلوا كل جديد. هذا واحد الفيديو تحت الطلب ديال الصديقات ديالي اللي قال لك بغينا نشوفوا الخبز ديال كيفاش كطيبوا الخبز في الفران ديال العواد. المهم ما بغيتش نطول عليكم بزاف، بغيت يكون فيديو خفيف ظريف. انا عجنت وجيت شعلت الفران، طيبات مرات خويا بعدا هي الاولى، داكشي علاش كتشوفوا العواد غير شي حاجة قليله ماشي بزاف، حيت ملي كيكون الفران سخون ما كنخويوش ليه بزاف ديال العواد. المهم كنتسنى هذيك العافية، هانتوما نتسنى حتى ما تبقاش، بقى غير الجمر، وانا معكم ان شاء الله. هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا من بعد ما العافية ديالنا كتطفى كنضربوا هكا دوك العويدات اللي كانت شاعله فيهم العافية، اللي بقى غير جمر كنضربوهم في الفران، كنشتوهم بحال هكا. ايوا وهادو هما الطاوات ديالنا، هادو راه كنظن كلشي غيشوفوا ما يعرفهم ديال الصباغه. نبداو على بركة الله، بسم الله. هكذا وحيده بوحده. انا اليوم ما درتش بزاف ديال الخبز بحال هكا. المهم داك الشيء بلدي 100%، كناخذوا عود بيه فيه ما نبقاوش نقلبوا على باش، كنديروا له هكا دوك التقيبات. هكا كلهم. هادي المدرة كنحطو عليها الخبز ديالنا وكندخلوه للفران. المهم كنعاونو شي بشي. هكذا دابا كنسدو عليه. سمحوا لي حيت الام ديالو وباقا يلاه الوالدة صايباتو، الا ما كان شي، الا كان صغير، الا كان كبير ما كيبغيش يطيب لك الخبز دغيا. وكنسدو على الفم ديال الفران بشي حاجة تكون فازقه. هانتوما كيف ما كتشوفوا غطيتو دابا المهم واحد اللي كان بيجامات بلايات كديروا شي حاجة تتكون شوية غليظة باش كتسدوا بها داك الفم باش ما كيبقاش يتفوه الفران. ايوا بما كنحسوا به طاب ونفتحوه. دابا غادي نحلو عليه ونشوفوه فين وصل. نتوما كتشوفوا راه بدا يتحمر شوية، غادي ندوروه. انا راه حيت ما سخنتش الفران بزاف، ما بغيتوش يتشوط ليا ولا شي حاجه، هذاك الشيء علاش. المهم نعاود نسد عليه عاوتاني وهانتوما معايا. هانتوما دابا انا قلبت الخبز، ما بغيتش نطول عليكم بزاف في الفيديو، قلبته دابا راه صافي طاب الخبيز ديالنا. هانتوما كتشوفوا انا غادي نفض غير المنديل باش نحط الخبز. بسم الله على بركة الله. انا ما قويتش العافية بزاف باش كيطيب على خاطر. دابا كيبان بحال شوية قاصح، ولكن غير واحد شوية كيطاب كيولي خاصو غير شي زبيده بلديه وشي كويس ديال اتاي. ها والراحة لكم. هانتوما الخبيز ديالنا هو هذا، الخبيز طاب. هانتوما شوفوا نقطع لكم كاع شوية، راه ما كاين لا موس، ما تقولوش قطع بالموس. هانتوما والله الا باقي سخون، رانا ما قطعتوش مزيان، بنتي بغاتو دابا هي كاع هاكي. دابا حنا سالينا مول المليح باع وراح. دابا انا غادي نهبط الخبيز ديالي لدارنا. الله يرحم الوالدين الفران، الله يرحم الوالدين الوالدة والوالد حيت هما اللي صايبوه. ونتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى يعجبكم. وكيف ما قلت لكم في الاول، لاول مرة كيشوف القناة ديالي نتمنى يتابوني عندي وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم كل جديد. ومع السلامة ودمتم سالمين ان شاء الله.